السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نعمل فيديو تم تصويره قبل هالمرة من أصحاب إلنا وعرضناه عندي على القناة، وإجا عليه أسئلة كثير واستفسارات كثير، فأنا قررت أرد أعمله أنا بإيد الفيديو مرة ثانية. الفيديو اللي هو عبارة عن كيف تعمل قنبلة صوتية بفش بس هيك الثلاث مواد هدول، يعني ما في عندك مواد، اي كل البيوت موجوده عندهم، بس طبعا بدكم تكونوا حذرين وتديروا بالكم الصغار ما يعملوها الا باشراف الكبار. هي عباره عن قنبله صوتيه، قنبله صوتها مدوي كثير كثير كثير، يعني فعلا قنبله صوت راح تكون. موادها سهله، وراح نجاوب من خلال الفيديو هذا كمان على الاسئله اللي كنتوا تسالوها على الفيديو اللي تم عرضه قبل هيك. اللي بحب يشوف الفيديو اللي موجود قبل هيك بتلقوه بعلامه الاي فوق، او بنهايه الفيديو راح اخلي لكم مقطع. فراح اجاوبكم عن كل اشي في هذا الفيديو، والطريقه الصح كيف تعملها وتنجح معك 100%. تمام. هلا اول اشي شو بنحتاج؟ اللي بنحتاجه 3 شغلات بس. قنينه فاضيه، تمام، زي قنية المرندا او البيبسي، يعني نفس الشيء. هاي القنية طبعا شايفين، قنية تمام فاضية ما فيها اي اشي، ناشفة من جوا، اهم شيء تكون من جوا ناشفة. تمام. قصدير، طبعا كلكم بتعرفوا القصدير اللي هو ورق الالمنيوم اللي بنحط على الاكل لما ينحط بالفرن، او بنحط على راس الارجيلة، ورق الومنيوم. تمام. اللي كثير اجاني عليه اسئله، شو الماده اللي بتحطها جوا الزجاجه هاي؟ الماده هاي احنا عندنا هون بالاردن بسموها الفلاش. تمام. الفلاش، شو الفلاش؟ مزيل للدهون والبقع، يعني بحطوه بيستخدموه ستات البيوت عشان يزيلوا الدهون اللي بتكون موجوده بالمطبخ، على الغاز، للتنظيف. بس هو عبارة عن مزيل للدهون. فإذا ما كان موجود نفس المادة هاي عندكم في بلادكم بأي مكان، جيب أي نوع مزيل للدهون بس يكون أصلي. يعني إحنا عندنا مزيل للدهون أكثر من نوع، هلا مش كلهم بيشتغلوا على القنبلة هاي، بدك تجيب الأصلي. ليش؟ لأنه التفاعل فيه أقوى، بس يكون فيه بصير فيه بين المادة اللي جواته تفاعل بينه وبين مادة الألمنيوم، تمام، اللي راح نحطها في الزجاجة. فلما يصير هذا التفاعل بينهم بنتج عن هذا التفاعل غاز. الغاز هذا بضغط الزجاجة هاي بشكل قوي، مرة واحدة بتفاعل فبأدي لانفجارها. تمام. هلا بحكي لكم شو راح يصير بالضبط. فإذا عشان اللي سألوني كثير شو المادة البيضاء اللي حطيتها، عبارة عن مزيل للدهون اللي بتستخدمه ربات المنازل في المطبخ عشان ينظفوا الغاز، ينظفوا اي شيء بكون عليه دهن من الطبيخ، ما بطلعوا الا مزيل للدهون قوي. احنا عندنا هون بالاردن اللي هو الفلاش. هلا راح نبلش كيف آلية عمل القنبلة. اول اشي بنجيب ورق الالمنيوم، تمام، بنعمل زي هيك، بنعمل كرة، تمام، زي ما انتم شايفين. نعمل من على هذا الشكل لهاي لحجم زجاجة بهذا الحجم، بنعمل 20 كرة تقريبا، من 15 ل 20. تمام. طبعا هلا بعد ما عملنا كرات القصدير بنحطهم جوا الزجاجة. تمام. زي ما انتم شايفين كرات القصدير صارت جوا الزجاج. تمام. هلا بدنا نجيب مادة الفلاش ونحطها جوا
الزجاجة هاي فوق القصدير تقريبا بدنا نعبيها للثلث، ثلث الزجاجة، يعني تقريبا راح نعبيها لغاية هون بس. هلا قبل ما اعبيها، هلا اول ما نعبيها راح يبلش في التفاعل، عشان هيك مباشرة بتسكروها وبتبعدوا عنها، بتحطوها بمكان بعيد قبل ما يصير التفاعل. هلا اكيد بدنا نشوف انه التفاعل بلش ولا لا. المادة البيضة هاي اللي هون راح تصير يبلش فيها تعطي على سواد. اول ما تبلش اللون الاسود يبين بالمادة البيضة معناته التفاعل، لازم تبعد عنها قبل ما تفقع، لانه اذا اجت عليك راح تأذيك، لانه المادة هون البيضة مع التفاعل هذا راح تكون ساخنة فراح تحرقك، عشان هيك بدكم تكونوا حذرين بعيدها المرة المليون. خلينا هلا نحط الفلاش. زي ما انتم شايفين تمام. هلا بناخذها، هلا التفاعل راح يبلش. هلا في حال طولت تقدر تمسك الزجاجة انت وتخضها، تمام. بدك تستنى عليها شوي لحد ما تصير التفاعل وتفقع. اول ما تشوف المادة صارت سوداء وبلشت تنفخ الزجاجة بتبعدوا على السريع لانه راح تفقع 100%، تمام. طبعا زي ما انتم شايفين الانفجار حصل والتفاعل. راح اعيد لكم هسه اللقطة مرة ثانية واعيد لكم اياها كمان بالبطيء. اي استفسار اكتبوا لنا اياه بالتعليقات، ولا تنسوا تعملوا لنا لايك وتعملوا شير للفيديو، واي استفسار واشتركوا بالقناة. سلام.